مرحبا بكم في قناة معاني الأسماء. اليوم سوف نتعرف معا على أحد الأسماء الفريدة والنادرة في العالم العربي، وهو من الأسماء المميزة والقيمة بمعانيها الطيبة والحسنة. ابقوا معنا لتتعرفوا على معنى وصفات هذا الاسم. معنى اسم مليح. مليح اسم علم مذكر من أصل عربي، مؤنثه مليحة، وقد جاء على صيغة المفرد جمع ملاح وملاحاء ومليحات، وهو صفة مشبهة تدل على الثبوت من الفعل ملح يملح ملاحة، فهو مليح أي بهي وجميل. يقال ملح منظره أي حسن وظرف في شكله، والمليح هو البهي المنظر مشرق الجبين، حسن الكلام ذو الملاحة والظرف، الممتلئ الجسم مع قسمات حسن ونضارة. يقال رجل مليح أي ذو ظرافة وملاحة ووسامة، أو هو على صيغة المبالغة على وزن فعيل بمعنى مالح أي شديد الملوحة. صفات حامل هذا الاسم: إنسان جميل الخلق والأخلاق، ومن يراه يحبه ويستأنس حديثه، يحب الوضوح في تعاملاته مع الآخرين، ويقدر من يكون شفافا معه، متفائل بطبعه، ولديه أهداف عالية وطموحات يسعى لتحقيقها والوصول إليها، محب للاطلاع وشغوف بالعلم والمعرفة، من النوع الذي يثبت في المواقف الصعبة وعند الشدائد. هل تجد أن هذه الصفات تتوافق مع من يحمل اسم مليح؟ ما هو الاسم الذي ترغب أن نكتب عنه في المرة القادمة؟ شاركنا بتعليقك. لا تنسى الاشتراك معنا في القناة ليصلك كل جديد، وشكرا على المتابعة.